نعم، هذا الحديث يقول فيه النبي صلى الله عليه وسلم: ما تركت بعدي فتنة هي أضر على الرجال من النساء. وذلك لأن فتنة النساء فتنة عظيمة، فإن الرجل يضعف كثيرا أمام المرأة ويفتتن بها، ولهذا قال عليه الصلاة والسلام: ما رأيت من ناقصات عقل ودين أذهب للب الرجل الحازم من إحداكن. فالمرأة إذا افتتن بها الرجل قد تذهب لبه، يعني عقله، وإن كان عاقلا حكيما حازما، ففتنة المرأة فتنة عظيمة. ولهذا على المسلم أن يحذر هذه الفتنة، أن يفتتن بالمرأة. وأعظم ما تكون الفتنة بالمرأة الفتنة بالزوجة، لهذا قال العلماء: إن أكثرهن فتنة الزوجات. فأحيانا يفتتن الرجل بزوجته من جهة أنها تأمره بمعصية الله، كأن تأمره بعقوق الوالدين، أو أن تأمره بقطيعة الرحم، أو أن تأمره بارتكاب معصية من المعاصي، أو أنها تنهاه عن طاعة الله عز وجل، تهون عليه مثلا شأن الصلاة أو نحو ذلك. ومثل ذلك أيضا فتنة المرأة بالرجل، كأن يهون عليها مثلا شأن الحجاب، أو ينهاها عن طاعة الله، أو يحثها على معصية الله. فالفتنة واردة من الرجال بالنساء، ومن النساء بالرجال. ولهذا قال عليه الصلاة والسلام: ما تركت بعدي في الناس فتنة أضر على الرجال من النساء.